Salut، نحب نقول les rappeurs التوانسة الكل، vraiment bravo عليكم، sincèrement، خمسة وخميس عليكم على الكلام اللي قلتوه، على الغاب اللي عملتوه، على الحكايات اللي حكيتوهم، وعلى الشيء اللي قاعد يصير في البلاد. C'est très très touchant et c'est très courageux de votre part. ونحب نقول للفنانين الاخرين التوانسه، وينكم؟ شو عملتوا؟ راهي تونس بلادنا وبلادكم، ماهيش بلاد تاع ناس اخرين. ونحب نقول حاجة اخرى للناس اللي خارجين للشارع وخرجوا للشارع، عايشكم ما تحرقوش، ما تكسروش، ما تضربوش، راهي تونس هذه متاعنا الكل. ونحب نقول بربي للاخرين اللي يستناو فينا في الشارع، كان ريتونا نتكلموا ولا نعيطوا ولا نعبروا على مقصودنا، عايشكم ما تضربوناش من الكرتوش، ما تقتلوناش، رانا توانسة كيفكم، راكم توانسة كيفكم. ان شاء الله تونس ديما بخير.